Bonjour les amis, ça va? لاباس عليكم؟ J'espère que vous allez bien مع هاد الكونفينمون. انا هاد الكونفينمون خلاني نصيب الخبز كيف ما كتشوفوا، خبيز جا رطيطاب، جا زوين، جا هشيش، ما جاش قاصح بحال اللي كنعرفوا كاملين. دوك خليكم معايا الا بغيتو تشوفوا لا مانيير كيفاش صيبتو او لا لا روسيت اون جينيرال. بزاف فيكم كيعرف يصايب الخبز، وي مي انا بغيت غير نبارطاجي معكم مون اكسبيريونس اللي صدقات لي زوينه بور لا دوزيام فوا. غادي تاني مره غنصايب معكم، دونك خليكم معايا بور فوار لي زانغريديون اي لا ميثود باش تصايبوا هاد الخبيز. نطيب الخبز سي بور لا دوزيام فوا، طيبته المره الاولى صدق ليا غزال، سي بور سا بغيت نبارطاجيه معكم. نورمالمون هذا ميزان عنده ديالو، مي الواحد يقدر اي ميزان تحطوا عليه دوفيس. هذا باغ اكزومبل هذا ديال العجانه ياك. دونك انا كنحط فيه هذا اون فوا كتشعليه il le prend pas en considération, il prend en considération داكشي اللي كتزيدي فيه. دونك هذا هو لاسوس ديالي. وهنا جبت شويه ديال الحوت، كروفيت، كالامار، سميتو داك الهبره ديال الحوت اوسي. بدا كيتسلق شويه، بغينا نديرو بسيطلات صغار ديال الحوت ان شاء الله بوغ رمضان. وهادشي اللي كاين. انا كيف ما قلت لكم اولا مازال ما قلت لكمش جو ترافاي دو فوا بار سيمين. كانت جو ترافاي لندي ماردي، مي من بعد كنجلس في الدار. دونك جو بروفيت من هاد الجلسه باش نوجد داكشي ديال رمضان، وكاو بقيت خدامه وما عنديش الوقت كيفاش ندير بوغ نوجد شي شهيوات للدار. دونك داكشي علاش كنصايبهم دابا. دونك دابا اش غادي نديرو؟ غادي نشدو هادي نحطوها فوق الميزان، وغادي نديرو فوق عليها. دونك هذا سي الدقيق ديال الزرع بالنخاله ديالو. انايا هذا نورمالمون اش كندير كنعبر باغ اكزومبل ندير نص كيلو، غادي ندير نص ديالو طحين. باغ اكزومبل ندير 500 غرام ديال الفارين كومبليت، غادي ندير 250 غرام فارين بلونش باش ما كيجيش قاصح بزاف. يقدر الواحد يديرو كله كومبلي، مي انا كندير غير هاد الطريقه. دونك غادي ندير الوغ هنا كيف ما شفتوا درت 505 غرام. دونك هنا غادي ندير 250 ولا 255 باغ اكزومبل، ولا لا 252 ونص. جو ريغول. غادي ندير غير 250 ديال الطحين. دونك 500 قولي 500 غرام. هنايا 500 غرام. غادي نزيدو عليها 250 ديال لافارين، غادي تولي شحال؟ غتولي 750. ما كاين 5 زايده، غندير 755. سي با غاف. مي بون هنا تكبيت طحن شويه بزايد، مي سي با غاف، غادي نخليه. ما نكذبش عليكم نقدر نزيد. قلنا 750 اللي خصها تكون اولا 55. دونك هنا زايده 5 6 7 7. قولي شي زيد شي 30. غنزيد شويه ديال الطحين ديال الزرع. نزيد واحد القياس ديال الكاس، نرجع 80 800. صافي 800 صافي باش يكون زميتو الزرع اكثر من الطحين. قبيصه الملحه هكا، قياس معلقه صغيره مع عمراش. نزيد شويه سولون لا كونتيتي. السكر سنيده غادي ندير معلقه كبيره، نديرها بزاف، ما ديروش حتى الملحه، ندير معلقه، قول 2 معالق ديال السكر. خميره الخبز غادي ندير هادي الرافعه. انا موافقه ناخذ غير لي ساشي ديال 1 درهم. هادي سي لا بروميير فوا خديت هادي، حيت دابا راكم عارفين مع الكونفينمون واحد كيخاف. دونك دابا نولي نعجن شويه ان بو بلو سوفون. دونك شريت هادي كبيره شويه، اول مره غنجربها. دونك هي ما هي سي لا ميم شوز، حيت كنقيسها قاصحه. كيفاش كانت مسدوده كنقاصحه كنقول بانت ليا في شكل اللي قلت وقيلا ديفيرونت. مي غير هي مع النفس كتكون شويه بريسي مع لا بريسيون. دابا سي لا ميم شوز. هي حبيبات كيخليوها مي شير يوتيوبرز. دونك نديرو هادي، نديرو منها قياس، هي واحد قياس معلقه كبيره عامره باش دغيا يخمر لينا. غنديرها فوق السكر، ندير شويه مازال، غنديرو فوق السكر، وغندير عليهم الماء دافي. دونك درتها في هادي باش تبقى مزيانه، وغنديرها في الثلاجه. دونك غنشد غادي نخلط كاع هاد النواشف بحال هكا. الوغ بوغ الماء دافي كنعمر في هاد لاكوب. انا دابا غنعمرها ونديرها لكم في واحد عندي فيه القياس باش تعرفوا شحال من مليليتر دو. دونك فوالا، هي كيف ما شفتوها، هي عامره.
هذا هو القياس اللي درت هادي ونص. دونك نشوفوا هادي شحال تعطي. دونك هادي ونص. دونك الا جينا نشوفوا الوغ لي ليكيد كتعطينا 20 سنتيلتر. هاي الان كار، قل من الان كار 20 سنتيلتر. دونك فاش كنزيد واقيلا النص ديالها هي الان كار. دونك نزيدو النص ديالها. دونك انا كندير مدافي كندير انا نورمالمون ديما كنعبر بهذا. هذا نورمالمون ديال لي كريم وداكشي ديال لي صوص. انا كيعجبني نعبر به حيت كيجيني ساهل هنا في الكبه، كيعاون شويه ماشي بحال اللي فمو داير. اي فوالا. دونك فاش عبرتهم هذا ونص ça m'a donné le 1/3. دونك 1/3 ما واصلش حقيقه، راه ما واصلش لو 1/3، قل منه شي شويه لو 1/3. مي نتوما على حسب عجينتكم، على حسب الطحين ديالكم، حيت عارفين كاين شي طحين اللي كيشرب، كاين طحين اللي ما كيشربش. دونك انا هذا كندير حقيقه عيني ميزاني. انا كندير دو القياس ديما ندير عيني ميزاني كيصدق هو هذاك. العجينه خصها تكون كتلصق، ماشي تكون قاصحه، مي فاش كتبركو هكا كيهبط صبعكم وكتكون كتبقى شويه هنايا. دابا نوريكم كيف. دونك انا هنايا زعما جوغي بوزوان اولا جافي بوزوان دو كوب بحال هكاك. دونك 1/3 بلس واحد شويه. نورمالمون فداك القياس اللي عطيتكم ديال الماء سيتي كو بور لي كونتيتي ديال 500 غرام زائد 500 غرام وواحد اون كونتيتي قليله ديال الطحين. مي دابا فاش تزاد ليا الطحين وتزاد ليا لا فارين كومبليت خاصني نزيد مازال حتى الماء. دونك داكشي اش خدا مني 2 كوب. كي قلت لكم هي كتلصق، خصها ضروري تكون كتلصق. فوالا. دونك غادي نخليها هنا كما شفتوا تقريبا واحد 3 مينوت وهي كتعجن. واخا غنزيد واحد شويه ومن بعد غادي نخليها هنا نيت وغندير البابي سميتو سولفوريزي ونخليها ترتاح عاد نخبزها. اي فوالا. يزت لها مازال واحد شويه، هي لاصقه ماشي هانتو كتجي كيلصق هنا باش تعرفوا الخبز كي غادي يجيكم رطيب وما يجيكمش قاصح. اي فوالا. دونك نشدها نقادها هكا، نقادها الكواره. فوالا نقادوها سو فورم دو كوره بحال هكا ونردوها هنايا. هلا كنشد هذا كندير ليه السلوفان وكنسد عليه بحال هكا. زيرو ما خاصش نفس الطبقه. فوالا بحال هكا. وغادي نديرو عليه ميديل بحال هكا ونخليوه يرتاح. انا كنخليه 5 مينوت كي ترتاح، ومن بعد عاد كندير كويرات ونعاودي نخليهم يرتاحوا ونخبزهم شويه ونخليهم يرتاحوا. مي بون نتوما تشوفوا معايا لي زيتاب كاملين. فوالا كيف ما شفتوا راه ما تبانش لكم هكا باش تعرفوا شحال قداش ولات تبارك الله. شا كي ولات بون بها. دونك نحلو عليها. شتي كي كتجي كتولي رطبه فريمون، كتولي فريمون رطبه. اي فوالا ونخبزوها. دونك هنا شديت لاطا ديال الفران، وهنا شديت هذاك الزراع اللي عندنا بالخاله ديالو. غندردرو بحال هكا بحال هكا. ديجا انا باقي عندي خبيزات كنصايبتهم لا ديرنيير فوا،
مي يقربوا يساليو، دونك داكشي جو بريفير نحطها دو كوتي. وهنا لا ميم شوز غادي ندير شويه هكا باش نحطها شويه وندير ليها نخبزها شي شويه. دونك شحال جا 2 4 6 8 10. دونك 10 الخبيزات. دونك كل وحده غندير فيها كويوره ونحطها ترد. دونك كورتهم ودرتهم هكا بحال هذا الشكل كيف ما كيبانوا لكم. ما تخليهمش بزاف حيت غادي يتنفخوا بزاف، دونك غادي اللهم خليهم غير واحد شويه لو طون يرتاحوا بحال هكا. ديروا عليهم منيديل واحد 2 مينوت ماكسيموم، 1 ا 2 مينوت غير باش يرتاحوا شويه. عاد بعد غادي نقرصوهم بحال هكا ونخليهم يرتاحوا هذيك الساعه بزاف عاد. وهاد ديك الساعه نوريكم عاد ندخلوهم بور لا كويسون. شو قلت لكم كويورات لو طون يرتاحوا، هما كي شفتوا تنفخوا، هما كيتنفخوا، ولكن خاص اون فوا يرتاحوا واحد شويه دير لهم هاد. فوالا انا ضغطتهم هنايا في لاطه الاولى ودرت عليهم طحين بالفينو. دونك غادي ندير عليهم منيديل بحال هكذا، ندير لهم منيديل بحال هكا ونحطهم بلاصه فين يسخنوا ويرتاحوا. هذا الفران كيف ما شفتوا لا بروميير فوا كندير الفوق والتحت وكندير 150 دوغري. من بعد كيسخن عندي انا الفونتيلاتور. اون فوا كتبع فونتيلاتور خدم كنهبطها لتحت وكنزيد شويه كندير باغ اكزومبل 180. وها هما خبيزات ديالنا الخمسه. ديك المره درتهم جوج كنبقى نلعب، كنبقى نهبط هذه لتحت وهذه نطلع الفوق شويه، عاوتاني هذيك اللي الفوق نهبطها عاوتاني لتحت. دونك دابا جي بريفيري نبدا الاولى طيب شويه تشد في راسها عاد نجيب الثانيه ان شاء الله ونوريكم بعد لو ريزولتا فينال. خليكم معايا. الخبيزات ديالي كيف ما شفتوا كيتحمروا، انا ما كنخليهمش كيتحمروا بزاف مي لاستوس باش يبقاو لك رطبين. اون فوا دابا انا يلاه خرجتهم من الفران فين كنديرهم هنايا كيف ما شفتوا هما الخبيزات الاولين. دونك نهز هادي دغيا ولا هادي راه فريمون غنهزهم بهادي احسن. اي فوالا ومن بعد غادي نسدو عليهم بحال هكا بحال هكا. دونك لاستوس هادي انا ما كنقول لكمش راني عارفه وكنوريكم، جو سي كو بزاف عارفينهم. انا سي ما دوزيام اكسبيريونس سي با ما بروميير. دونك لا دوزيام اكسبيريونس تعلمت منها واخا شي شويه، مي كاينين تبارك الله على الناس موالفين يعجنوا خبيزات. انا غير بارطاجيت معكم لو ريزولطا ديالي وصافي. وكتخليهم بحال هكا كترجع عليهم السخونيه ديالهم ومن بعد كيوليو رطبين وما كيبقاوش قاصحين كيف ما كنعرفوا. اي فوالا كيف ما شفتوا هما الخبيزات ديالنا. داك القياس اللي قلت لكم والعبار اللي قلت لكم خرجوا لينا 10 ديال الخبيزات. كاينين 5 اللي كبيبرين شويه وشي 5 الاخرين شويه موين غادي للصغر. دونك فوالا كيجيو هشيشين كيجيو رطيبين كيف ما كتشوفوا. غادي نقسم لكم وحده باش تشوفوا كي داير الداخل ديالها. زعما ما غاديش ندموا على هاد لا غوسيت اللي درتوها. جو سي كيف قلت لكم توتالير كو بزاف منكم كيعرفوا صيبوا الخبز، انا سي ما دوزيام فوا مي بغيت نبارطاجي معكم هاد ليكسبيريونس. نتمنى تكون عجبتكم ما فيديو. N'oubliez pas de vous abonner. C'est vrai que انا غادا لونطمون مي n'oubliez pas de vous abonner et de mettre un j'aime. بصحة والراحة وعشر مباركة ورمضان مبارك. à très bientôt et à la prochaine vidéo. السلام عليكم.